Salam alaikum. Dans la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا la propriété du milieu de deux côtés d'un triangle. Donc نبداو بلا propriété. وفي la vidéo الجاية Inch'Allah غادي نشوفوا في la vidéo غادي نشوفوا la propriété غنديروا ليها démonstration وغادي نشوفوا ديك l'application. وفي les vidéos الجاية Inch'Allah وإلا شجعتنا بطبيعة الحال كيفاش غادي تشجعونا بالاشتراك في القناة وبالبارطاج تاع لاشين مع الاصدقاء تاعكم. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو في السانكيام بارتي غادي نديرو لي زيكزيرسيس. دونك عندنا شحال هنا من اكزيرسيس 1 اكزيرسيس 2 3 4 5 و 6 و 7 و 8 و 9 و 10. هادو هما لي زيكزيرسيس اللي عندنا هنا. دونك نرجعوا لا بروبريتي اللي عندنا. دونك لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ كتقول لنا سوا ا بي سي ان تريونغل. دونك هنا نكونسيديريو بان عندنا واحد تريونغل كيلكون كيف ما بغا يكون. دونك نسيبوزيو بان هذا هو التريونغل اللي عندنا نسميه ا بي سي كيما معطي في لا بروبريتي. قالوا لنا سي اي هو لو ميليو تاع لو سيغمون ا بي. دونك نسيبوزيو بان اي دونك تقريبا اي غتجي هنا صافي مزيان. ونسيبوزيو بان جي هو لو ميليو تاع اسي. دونك نسيبوزيو بان جي اللي لا. دونك هنا غيكونوا هادو متساويين هاد لي ديسونس. علاش؟ لان اي هو السونتر ولا هو الميليو ودي. وهنايا غيكون هادي مع هادي متساويه. علاش؟ لان عندنا اي جي. قالوا لنا لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ كتقول لنا الوغ شنو لا بروبريتي؟ كتقول لنا بان اي جي هاد الفيكتور هادي غتكون هي النص، هي ان دومي تاع بي سي. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان اي جي غتكون كتساوي ان دومي بي سي. ردوا البال ميم سونس. مزيان. دابا هادشي اللي قالت لنا بروبريتي نحاولوا نديروا ليه ديمونستراسيون. دونك نديرو ان بتي ديمونستراسيون تاع هاد لا بروبريتي هادي. مزيان. دونك نديرو لي دوني اللي عندنا. دونك عندنا سوا ا بي سي ان تريونغل لو فوالا. عندنا اي هو الميليو دو ا بي وعندنا جي هو لو ميليو دو سيغمون ا سي. دونك مونطرون كو اللي خصنا نمونطريو هادشي. مونطرون كو اش خصنا نمونطريو؟ غنحاولو نمونطريو بان اي جي هادي اي جي لو فيكتور اي جي تيكال ان دومي بي سي. دونك تبعوا كيفاش غنمونطريو هادشي. اون نحاول نطلق من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون اي جي اشنا هي؟ الا بغيت ندوز من اي لجي اشنا هي؟ علما باش ندوز على اقل عدد تاع النقط هو ندوز من ا. دونك غندير هي اي ا بلس اي جي. من اخر غندير شال هنايا غندير ابليكي لا بروبريتي ولا لو تيوريوم دو شال وغن هنا ندخل هنا ا. دونك عطينا هي اي ا بلس ا جي. مزيان. اي ا بلس ا جي. مزيان. الا رديتو المال على البال هنا عندنا شنو؟ عندنا اي هو الميليو تاع ا بي. عندنا اي هو الميليو تاع ا بي. مزيان. عندنا اي ا عندنا ودي اي هي الميليو تاع بي. دونك هاد اي ا هادي غتكون كتساوي هي دونك اي ا هاد الفيكتور هادي غتكون كتساوي من هنا حتى لهنا هو النص من هنا حتى لهنا. رد البال دوك لي فيكتور خصو يكون عندهم ميم سونس. دونك اي ا هي شنو؟ هي النص. هذا هي النص تاع شنو؟ تاع بي ا. علاش ما خديتش ا بي؟ لان عندي اي ا هذا هو لو سونس تاعها.
عندي اي ا هذا هو لو سونس، خصني ما خصنيش ناخذ ا بي، خصني ناخذ بي ا. مزيان. ا جي ا جي ا جي هاد الفيكتور هادي ا جي هو لو سونس هو هذا من دو ا فير جي. دونك غتكون كتساوي عاوتاني هي النص تاع ا سي. علاش؟ لان جي هي الميليو تاع ا سي، دونك ا جي غتكون كتساوي النص تاع ا سي. خصك تاخذ الميم سونس. مزيان. عندي هنا ان دومي و ان دومي غادي نفاكتوريزي بها. عطينا بي ا بلس ا سي هي ان دومي. هادي دابري شال، بمعنى اخر الا طبقت هنا شال شال تعطينا هي بي سي. دونك اي جي تيغال ان دومي. دونك اي جي راه تيغال ان دومي بي سي. دونك ندوزو لابليكاسيون. دونك نحاول نخدم معكم لابليكاسيون. Donc, في l'application soit ABCD, un parallélogramme dans le centre O, dans le centre de O, I, J deux points, sont les milieux respectifs des segments AB, CD. Donc, نحاولوا هاد les données نحاول نشئهم. OK. Donc, عطاونا ABCD un parallélogramme. Donc, غنمشيو نرسموا un parallélogramme quelconque كيف ما بغا يكون. مزيان. غنمشي ناخذ 3 تاع لي بوين ونحاول نشأ الرابعه. دونك غناخذ هذه في المثال هي ا، وناخذ هذه هي بي، سي غتكون هنا. نمشي ناخذ بار اكزومبل ناخذ دي هنا. دونك كيفاش غنمشي هادشي؟ غنمشي لهنا ناخذ هاد لا ديسونس ا بي وغنديها لدي، وغنمشي ناخذ ديسونس ا دي وغادي نديها لبي. اوكي. دونك نحاول ننشئ باراليلوغرام تاعنا ا بي سي دي. دونك سي غتكون هنا. بي سي دي. مزيان. دونك هو الباراليلوغرام تاعنا. قالوا لنا دو سونتر او. دونك كيفاش غنرسمو السونتر؟ السونتر هو هذا، هو التقاطع تاع لي ضروات ولا تاع لي سيغمون. دونك هذه هي لو بوين او. او الي لا. قالوا لنا اي جي شنو هي اي؟ قالنا ريسبكتيف. دونك هنا لو اي هو لو سيغمون تاع ا بي، هو لو ميليو تاع لو سيغمون ا بي، وعندنا جي هو لو ميليو تاع لو سيغمون سي دي. دونك غنمشيو لا بي. دونك هاد ا بي كيفاش غننشئو سميتو؟ غتمشي تاخذ هنا فايت النص تقريبا هنا، دير ديك اللعيبه تاع هكا هكا. دونك نرجع هنا راه ما كملتش هاك. ابي ونمشيو للسي دي. نمشيو للسي دي وغنمشيو عاوتاني المنتصف تاعها. دو ميم مانيير. رد بالنا ماشي هي هادي، لا مشيت نشوفها انا عاوتاني. دونك خصني نطول هادي. ردوا لها الفوق، ماشي هادي مع هادي، لا هادي مع هادي. Donc le I, le point I, il est là, ou le point G, il est là. Vas-y. مزيان. دابا نشئنا لي دوني. دونك نبداو ببروميير كيستيون. دونك
قالوا لنا في اسمه مونطرون كو او اي يقال اشنو ان دومي سي بي. قالوا لنا او اي سي بي مزيان. تبعوا معايا. قالوا لنا هاد مونطريو بان هاد الفيكتور هادي كتساوي النص تاع بي سي، النص تاع عاوديه او اي، نسيت هنا اسمحوا لي، او اي كتساوي النص تاع سي بي. هادشي ما فكركم في والو. ردوا البال الا مشينا كونسيدرينا سميتو لو تريونغل ا بي سي. دونك تبعوا معايا هنا. دونك هنايا اون كونسيدير لو تريونغل ا بي سي. هاد لو تريونغل هذا اشنو كتمثل اي؟ قلنا اي اشنو هو اي لو ميليو دو سيغمون ا بي. مزيان. وشنو كتمثل او؟ دابا عندنا او هو لو سونتر ياك، هو لو سونتر تاع الباراليلوغرام. دونك او راه غيكون هو لو ميليو تاع اسي. او اي لو ميليو تاع شنو؟ تاع اسي. دونك عندنا اي هو الميليو تاع بي وعندنا او هو الميليو تاع سي. نرجعوا لا بروبريتي. شنو كتقول لنا لا بروبريتي؟ اش كتقول لك؟ ملي كتكون اي هي المنتصف تاع هاد الضلع هذا تاع هاد الكوتي، وتكون عندنا جي هي لو ميليو تاع هاد الكوتي، دونك راه هادي كتساوي النص تاع هادي ولا هادي كتساوي النص تاع هادي. المهم هاد جوج اللي هاد لي دروات اللي كيسون باراليل غيكونوا باراليل. علاش غيكونوا باراليل؟ لان هادو سون كولينيير. دونك اشنو هادي؟ رد البال غير لي ميم سونس. دونك جي اي ايتيغال ان دومي سي بي ولا اي جي ايتيغال ان دومي بي سي. هادوك اللي كيسون باراليل. دونك هما شنو هما اللي سون باراليل هنا؟ on a alors d'après en utilisant d'après la propriété هاد la propriété du milieu, la propriété. Donc on a propriété du milieu de deux côtés d'un triangle. من اخر دابري ديك لا بروبريتي اللي هي بالليموني d'un triangle. alors on a اش غادي يكون عندنا؟ غتكون عندنا او اي غتكون كتساوي ان دومي ميم سونس او اي سي بي. وهذا الشيء هو اللي مطلوب في لا كيسيون 1. مزيان. دوزيام كيسيون سالينا مع البروميير كيسيون. قال لنا اون ديدوير كو او هو لو ميليو تاع قالوا لنا اون ديدوير بان هاد الاو هذا غيكون هو الميليو تاع اي جي. اذا لاحظتوا معايا هنا قالوا لنا هنايا في لا كيسيون 2 هو مونطري هادشي، مونطري بان او غيكون هو الميليو تاع هاد لو سيغمون اي جي. تبعوا معايا اشنو غنمشي نمونطري هنايا. اذا شنو خصني نمونطري هنايا باش نقول بان او هو لو ميليو تاع او جي؟ دابري لا ديفينيسيون تاع الميليو خصني نمونطري بان الميليو او اي بلس او جي ايتيغال فيكتور نول. متفقين معايا؟ خصني نمونطري بان او هذاك الميليو كيتعاود او اي. علاش؟ لان او هو الميليو تاع السيغمون اي جي. خصني نمونطري بان او اي بلس او جي تيغال فيكتور نول. دابا او اي لقيناها، دابا خصنا هادي. دونك غنمشي بميم مانيير هنايا بنفس الطريقه غنحاول نلقى او جي شحال كتساوي. دونك اش غندير هنايا؟ دونك غنمشي في النهايه خصني او جي. دونك اش من تريونغل غادي نكونسيدري؟ غادي نكونسيدري هاد التريونغل هذا، غنخدم على هاد التريونغل هذا. خصني غنمونطري دابري هاد البروبرتي غنقول بان او جي ايتيغال ان دومي ا دي. تبعوا معايا.
اون كونسيدير غير قبيله خدمت على هذا على التريونغل هذا دابا غادي نخدم على هذا اون كونسيدير لو تريونغل فين هو هادشي عندنا لو تريونغل شنو سميتو سميه المهم سي دي يلا شنو كيمثل او قلنا او هو شنو هو لو ميليو ندير شي غير غنعاود غير المثلث هو اللي تغير عندنا او هو الميليو تاع اسي وعندنا جي دابري لي دوني راه هي جي هي الميليو تاع سي دي جي هي الميليو تاع سي دي ولا دي سي بحال اي لو ميليو دو سيغمون شنو سي دي alors d'après la propriété du milieu de deux côtés d'un triangle ما فيها اللي كتب داكشي المهم هي البروبريتي دي ميليو دو دو كوتي دان تريونغل اشنو قلنا شنو دابري هاد البروبريتي هادي البروبريتي هي هادي اش كتقول لنا كتقول لنا بان حنا شنو بغينا دونك او جي غتكون ايتيكال شنو النص تاع هادي علاش لان هادي هي الكبيره غتكون هادي كتساوي النص تاع هادي دونك هي النص تاع شنو او جي خصني ناخذ ميم سونس او جي دونك ا دي مزيان دابا شنو قالوا لنا هنا مونطريو هنا نحاول نكمل هنا ما فيا لي دغلوقه باش بغيت هادشي يبقى عندي هنا اشنو خصني نمونطري خصني نمونطري بان او هو لو ميليو تاع شوفوا الكيسيون دو اون ديدوير كو او الى ميليو هنايا راه نسيت رد البال هذيك ما كايناش لا خصكم ديروه في هاد لهادي ديروه هو لو ميليو ماشي لا ميليو او اي لو ميليو دو سيغمون اي جي دوكا شنو عندنا في لي دوني قلنا شنو شوفوا شنو عندنا او اي ايتيكال شنو ان دومي سي بي هي شنو وعندنا او جي ها هي او جي هي ان دومي شنو ا دي ولكن ردوا معايا البال شنو هي ا دي هذا راه باغاليلوغرام دوك غتكون ا دي هي بي سي هذا باغاليلوغرام ياك اذا بويسكو ا بي سي دي ايتا باغاليلوغرام دوك غتكون ا دي خصني ناخذ هذوك لي فيكتور اللي عندهم ميم سونس ا دي غتكون كتساوي بي سي دونك هنا غتكون ان دو كتساوي ان دومي وهذا ا دي هذه باش نعوضها ببي سي مزيان دونك باش نمونطري بان او هو لو ميليو تاع اي جي شنو خصني نمونطري دونك مونطرون كو او اي بلس او جي تيغال لا فيكتور نول هادشي مونطري خصنا نمونطريو هادشي الا مونطرينا هادشي صافي غنقولو دونك راه او هو لو ميليو تاع السيغمون اي جي دونك اون او اي بلس او جي نحاول نمونطري بانها كتساوي لا فيكتور نول دونك غنمشي نعوض او اي بداكشي اللي كتساوي هي ان دومي شنو سي بي وشنو هي او جي ما نخدمش بهادي نخدم بهادي بي سي غادي نفاكتوريزي بديك ان دومي هي سي بي بلس بي سي سي بي بلس بي سي هذه دابري شال هي سي سي معنى اخر هي ان دومي فيكتور نول اللي هي فيكتور نول دونك مونطريت بان او اي بلس او جي ايتيكال ا فيكتور نول دونك اش غندير بار سويت شنو هي هادشي هذه هي الديفينيسيون تاع غنقول بان او هو لو ميليو تاع جي بار سويت لو بوين او شنو هو لو ميليو صحو تمايا راه ما كايناش لا ميليو لو ميليو دو سيغمون
اي جي. ونحبسو هنا لافيديو الجاي قلت غنخدمو لي زيكزيرسيس من طبيعة الحال الا شجعتونا على الاستمرار. دونك نحبسو هنا، الله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.